السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا زيد نتكلم لكم على تيورام دو غوس. تيورام دو غوس ولي زابليكاسيون ديالها. تيورام دو غوس هي واحد التيورام يعني اللي متعمقة بزاف، فيها بزاف ما يتقال، وفيها خصنا نديسكوتيوها بزاف. يعني فيها صراحة أنا واحد العالم سميتو غوس، سي ان سافون بونس امريكان جو سي با. المهم هاد الصابون هذا جاب لينا واحد التيورام كتقول لك الا بغيتي تحسب الصبيب ديال الشحنه الكهربائيه. يعني الصبيب يعني نتا الا مشيتي حليتي الروبيني داز منه الماء، كيدوز منه واحد الصبيب ديال المياه. كذلك لو شون الكتريك كاين واحد الصبيب ديال الشحنه الكهربائيه، حنا خصنا نحسبوه. داك الصبيب عنده واحد لا فورميل ديالو كيفاش كيتحسب. الوغ شوف معايا مزيان كيف ما كتشوف معايا تيورام دو غوس. داكور يعني ناخذ واحد السيرفاس كاين واحد لو شون الكتريك. يعني واحد السيرفاس كاين واحد لو شون الكتريك. داكور واحد السيرفاس كاين واحد لو شون الكتريك. فوالا اون سيرفاس placée dans un champ électrique, un champ électrostatique, d'accord. Une surface placée, un plan, ou bien un plan, c'est même un plan placé dans un champ électrique. يعني واحد البلون خديت في واحد لو شون الكتروستاتيك. داكور غناخد فيه واحد سيرفاس اس. داكور هذاك السيرفاس اس داكور فيه واحد لو فلي الكتريك، يعني فيه واحد الصبيب ديال الشحنه الكهربائيه. داكور فيه واحد الصبيب ديال الشحنه الكهربائيه. هذا السيرفاس هذا اللي خديت فيه واحد الصبيب ديال الشحنه الكهربائيه، يعني صبيب من الشحنه الكهربائيه. الشحن الكهربائية بالفرنسية هو لو فلي إلكتريك، يعني لو فلي إلكتروستاتيك. لو فلو إلكتروستاتيك. فوالا دونك الديسك هذا اللي خديتو من هنايا من واحد لو بلون بلاسي في واحد لو شون إلكتريك. داكور كنوريونطيه يعني عنده واحد دي اس ديالو كتشوف فوق، ليليمون سيرفاس ديالو كتشوف فوق. فوالا كوم سا ليليمون سيرفاس ديالو كتشوف فوق. بار لو فيكتور يونيتير اورينتي بار لو فيكتور يونيتير ان، ولو شون الكتريك يكون بحال هكا. فوالا داكور دي اس اورينتي بار لو فيكتور unitaire N, d'accord. Et dit de S, je dis de S ou l'orientation de surface. L'orientation de la surface. D'accord, شباب شوف معايا مزيان. انا غنديطايي هادشي خطوه بخطوه. كيكون عندك واحد السيرفاس فوالا بحال هكا فيه واحد لي شارج الكتريك، لي شارج بونكتويل. داكور في لي شارج électriques اللي هما كيكونوا بونكتويل، خاصهم يكونوا بونكتويل. داكور دونك هذا هو لو فلي، يعني السيرفاس اللي خدينا. هاد السيرفاس هذا فيه واحد الصبيب ديال الشحن الكهربائيه. يعني الصبيب يعني هو لو فلي الكتريك، فيه واحد لو فلي ديال لي شارج بونكتويل. داكور في واحد لو فلي الكتريك. فالتيورام هذه on va s'intéresser à calculer le flux électrique، يعني الصبيب ديال الشحنه الكهربائيه اللي كيدوز ليا من هاد السيرفاس هذا. داكور دونك
on va s'intéresser à calculer le flux électrique à travers la surface S, c'est-à-dire enseigner la surface S, à travers la surface S, à travers la surface S. D'accord. Voilà, le flux électrique, il y a des flux de charge ponctuelle, il y a les Q. Vous avez compris? Donc, flux de charge ponctuelle. D'accord. يعني كنحسب لو شون الكتريك اللي كاين فيه مجموع، يعني لي شارج بونكتويل كيكونوا داخلين في السيرفاس، ضروري خصهم يكونوا داخلين، يعني كنتكلم على كي انتيريور. فهم شباب؟ فوالا دابا غنديرو ديفينيسيون دي تيورام دو غوس، لينونسي ديالو. énoncé. شوف معايا مزيان. énoncé. Donc le flux électrique. À travers d'une surface fermée. Est égal la somme des charges intérieures divisé sur epsilon 0. Vous avez compris chez eux. Donc, il y a la formule mathématique, d'accord? Donc, le champ électrique qui est là, يعني le flux électrique اللي باغي نحسبو كنرمزو ليه بسي بحال هكا بسي. داكوغ شباب كنرمزو ليه بسي. دونك بسي ديال الفلي électrique E هو double intégral de la surface fermée fois E scalaire ds هو la somme ديال الفلي intérieur sur epsilon 0 i variant de 1 à n. داكوغ وكاين اللي كيديرها بحال هكا. دوك هادي نقدر نديرها بحال هكا نقدر نديرها بحال ما تخلعوش. دونك هادي راه هي هادي كاين اللي كيدير لها بحال هكا بحال كي انتيريور سور ايبسيلون زيرو بحال تقدر تاخذ كي كبيره ودير غير وحده، تقدر تاخذ كي صغيره ودير لا سون الجبريك. فوالا الشبابيه دي تيورام دو غوس. هو داك لو شون اللي كنا قلنا عليه ندير بحال هكا. داكوغ دي دو اس هو لوريونطاسيون دو لا سيرفاس كيكون ندير بحال هكا. داكوغ شباب. Voilà, ou le produit scalaire, le double intégral des deux surfaces fermées. Ça n'a rien à voir. Moi, il y a une surface qui est fermée, le produit scalaire entre E et ds, E ou ds est égal à la charge intérieure, la somme de la charge intérieure, la somme des charges intérieures divisée par epsilon 0. Je pense que comme tu connais tout cela. D'abord, on va voir l'application des théorèmes. On va voir le premier cas. Le cas d'un sphère chargée en surface. Allez-y. On dépose cette clip. شوف معايا مزيان. Le cas sphère chargée en surface. Sphère chargée. Ou bien avant de faire ça. Donc, théorème de Gauss, je vais il y a le psi est égal à double intégral du chemin suivi E scalaire ds et il y a la charge intérieure divisée par epsilon 0. هذه باش نابليكي التيورام خاصنا ريسبكتي واحد لي كريتير ولا واحد لي ريغل. داكور. دونك لي critères du théorème de Gauss. D'accord, شباب les critères du théorème de Gauss. Voilà. شنو هما les critères ديالها؟ عندنا le premier critère شنو كيقول لك؟
باش نابليكي تيورام دو غوس فوالا باش نابليكي تيورام دو غوس بروميير كريتير خاصني نختار واحد السيرفاس دو غوس ضروري اون شوازي ان سيرفاس دو غوس اون شوازي une surface de Gauss. Surface de Gauss. D'accord. Deuxièmement, parce qu'on a du E parallèle à DS, l'élément de surface d'E. Parfois, on peut avoir un E perpendiculaire à DS. On va voir les cas. On va voir le Troisièmement, la surface de Gauss c'est qu'on passe par le point M. يعني ديك le point M اللي كنقلب فيها على l'effet électrique ولا على le flux électrique خاصها تكون كاينه في le surface contenue dans le surface de Gauss. Donc le surface de Gauss SG doit passer par le point M. D'accord شباب. Voilà ناخذ premier cas de l'application du théorème de Gauss. Allez-y, je pose ce truc. Théorème de Gauss. Voilà. Premier cas, ou bien sphère grande 1. Sphère chargée en surface. Sphère chargée en surface. Voilà. شوف معايا مزيان شباب. اشنو هي سفير؟ سفير هي كرة اللي كيلعبوا بها رجلين ولا فيلكا. هي فيلكا بالمعنى الرياضي. سفير يعني الشكل ديالها مدير بحال هكا. داكوغ شباب الشكل ديالها مدير بحال هكا. هاد السفير هادي الا جيتي تشوف لي شارج الكتريك فين كاينين في السطح. يعني في السطح بحال قلتي حنا في الكره الارضيه حنا في السطح ديال الكره الارضيه. يعني هاد لي شارج الكتريك كاينين في السطح ديال هاد الكره هادي. يعني كاينين هنا هادو هما لي شارج الكتريك. هادي السفير شارجي اون سيرفاس. داكوغ شباب. هذا لا سيرفاس دو غوس. هاد السيرفاس اللي مشارجي راه سيرفاس دو غوس. دونك هاد السفير هادي عنده واحد لو سونتر او واحد لو رايون ار. داكوغ شباب. اول حاجه باش ابليكي تيورام دو غوس و بيان باش ابليكي نيمبورط كي ليكزارسيس في الالكتريسيتي نقول لكم كنصيحه وقدوه هو السيميتري اول حاجه ولا انفيرونس. دونك اول حاجه نبداو بالسيميتري. اول حاجه بروميير ايتاب باش نابليكي تيورام دو غوس خصني نبدا بالسيميتري. بروميير ايتاب symétrie et invariance. Symétrie et invariance. Et l'invariance. Invariance. Voilà, شباب. Sphère a deux plans de symétrie. باش نتفقوا من هنا. Sphère a deux plans de symétrie. La sphère, la sphère possède deux plans de symétrie. Possède deux plans de symétrie. Deux plans de symétrie. D'accord, شباب. La sphère possède deux plans de symétrie. الأول كيتسمى هو PR. حيت كندير واحد الحلقة خاصة بلي كوردوني. دونك ملي كندوي على لي زيكزيرسيس اللي عندهم علاقه بالسفير و بيان سيلندر و بيان ملي كندوي على لي زيكزيرسيس اللي عندهم علاقه بالسيلندر كنتكلم على لي كوردوني سيلندريك. ملي كنتكلم على لي زيكزيرسيس اللي عندهم علاقه بالسفير كنتكلم على لي كوردوني سفيريك اللي هما ار تيتا في لي كوردوني سفيريك. داكور شباب. دونك البروميير بلان هو بي ار تيتا. Deuxième plan, on voit PRP. Appelez les. Donc, la sphère possède deux plans de symétrie, PRθ et PRφ. Voilà. Donc, je vais
le champ électrique, un deux cas. Le premier cas, il a le champ électrique E1 appartient le plan l'eau اللي هو PR θ. Deuxième cas, il a le champ électrique E1 appartient le plan ثاني اللي هو PR φ. داكو زيد الا كان E1 appartient بي ار تيتا يعني E1 كيتكتب على شكل اش. انتبه معايا مزيان. هو E1 la mesure algébrique fois le vecteur unitaire ديال le coordonnée الاول اللي هو R يعني fois ER plus le champ électrique E1 en valeur algébrique fois le vecteur الثاني يعني le vecteur unitaire الثانيه selon le paramètre الثاني اللي هو θ يعني هي θ. إذا كان le champ électrique appartient PR θ ça veut dire quoi? Ça veut dire que E1 écrit sous forme يعني E1 en valeur algébrique suivant le vecteur unitaire selon le coordonnée الأول اللي هو R يعني ER plus E1 suivant le coordonnée الثاني اللي هو θ. E phi. فوالا الشباب هادو قالت لي هادو كيفاش كنكتب لي بلون دو سيميتري كوم سا. شوف معايا مزيان دابا كندير لو ريزولتا. alors le champ électrique appartient PR θ intersection ديالها مع PR P. شوف معايا مزيان الشباب PR θ و PR P فين كيتقاطعوا في البارامتر R نيسبا كيتقاطعوا في البارامتر R. alors le champ électrique E1 كيتكتب على شكل E1 valeur algébrique suivant ER. Voilà, suivant suivant le vecteur unitaire, les correspondants, le paramètre qui est les deux plans, les voies R. Voilà, suivant ER. Voilà, الشباب يهز. Voilà, هذه هي première étape, قالت لي l'invariance, هذا هو السيمتري. فوالا الشباب هادو السيمتري غنمسح باش ندير لانفاريونس. شوف معايا مزيان غناخد السفير ديالي شارجي اون سيرفاس اللي هي هادي داكور. فوالا Voilà le cheveu. De centre O et de rayon R. D'accord. Voilà. فاش درست السيمتري شنو لقيت ان E1 écrit sous forme de E1 en valeur algébrique suivant le vecteur ER. Voilà, هذه هي الريزون دو سيمتري. الريزون دو l'invariance شنو هو؟ Donc deuxième étape هو l'invariance. فوالا l'invariance شنو كيقول لك؟ شوف معايا مزيان. في السفير عندي تو زونغل عندي لو كوردوني ار تيتا في ار ما نتكلمش عليها ار غنتكلم على تيتا في l'invariance. شوف معايا تيتا اونغل يعني كندور ملي كتسمع اونغل يعني كتسمع الروتاسيون في حتى هي اونغل ملي كتسمع اونغل كتسمع الروتاسيون. تيتا راها اونغل كتفاري من 0 حتى 2 بي وفي راها اونغل كتفاري من 0 حتى بي. داكوغ الشباب دونك هنا يعني كيكون عندي الروتاسيون سولون تيتا والروتاسيون سولون في. داكوغ فوالا غندير هنا دونك لا روتاسيون. شوف معايا السفير راها كره يعني فين ما دورتي فاش غدور سولون تيتا كيبقى سيميتري انفاريونس يعني غير متغير يعني الشون الكتريك ما يتغيرش. الا دورتي سولون تيتا لونغل الثانيه اللي هي في دوك لو شون الكتريك الثاني نو فاري با. دونك لا روتاسيون شوف معايا اون une invariance par rotation selon E θ et par rotation selon E phi. D'accord, chef? Alors le champ électrique, le champ électrostatique
le champ électrostatique ne dépend ni de θ ni de phi. داكوغ شباب؟ بقات لي ار البارامتر الثاني اللي هو ار كوم ديفينيسيون. شنو هو ار؟ هو واحد البارامتر، يعني هو واحد ديستونس اونتر لو بوين ام و لو سونتر او 2 ديال لاسفير. هذاك ام هو المسافه ما بين لو بوين ام اللي كنقلب فيها انا على لو شون الكتريك والسونتر او ديال لو سفير. دونك فوالا، دونك هذيك لا ديستونس اللي ما بين لو بوين ام و لو سونتر او الى غيرتها لو شون الكتريك بيان سور غيتغير، حيت هي المسافه ما بين، يعني الى بعدت البوين ام راه يقل ليا لو شون الكتريك، والى قربت لو بوين ام غيتزاد ليا لو شون الكتريك. دونك لو شون راه كيتغير، اون فارياسيون. دونك لا فارياسيون alors le champ final, intermédiaire et final, le champ final dépend seulement de R. Voilà الشباب، j'espère انكم تكونوا فهمتوني. Voilà هادو les raisons de symétrie et d'invariance. Donc enfin كيفاش كنكتب؟ شوف معايا مزيان، الكريتور مهمه كيفاش كنكتب هادشي. عقل لي على هادي عندي او ان، داكوغ، هي او فيكتور. هاد لي كوردوني هادو غنكتبهم هنايا ار تيتا في. قلنا هذا ان فاريونت حيدو، هذا ان فاريونت حيدو، يبقى لي ار، يعني هو ار. داكوغ. وشنو قلنا قبل في السيميتري؟ ان لو شون الكتريك suivant le vecteur unitaire ER. Voilà, comme ça. Donc E1 est égal à ER suivant ER. Voilà, هذا هو لو شون فينال. هو هذا الدراري، عقلوا لي هادشي راه مهم بزاف، هادشي قليله غتلقى لي واحد 3 نقاط في ليكزام. تري امبورطون هادشي اللي كنديرو ليه. Voilà, d'abord ندوزو l'application ou bien la formulation du théorème. فوالا هادشي هو اللي كاين في الانفاريونس. الدراري غندير لابليكاسيون ديال تيورام في حلقه جايه باش ما نطولش عليكم الفيديو. كانت هذه هي النهايه. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش لي يعطيكم لايك وابوني وواحد كلمه زوينه في الكومونتير وبارطاجيو الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله.